بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. آه، صباح الخير عليكم كلكم أو مساء الخير في الوقت اللي هتشوف فيه الفيديو، سواء كنا الصبح أو بعد الظهر. المهم إن يا رب تكونوا كلكم في أحسن حال، وتكونوا يعني ربنا يا رب يسعد أيامكم ويصلح أحوالكم جميعا يا رب، اللهم آمين. فأنا هبدأ يومي معاكم النهاردة. زي ما احنا عارفين برضو اللي انا بعمله كل يوم. بقوم احلب البهايم بتاعتي وكده، فانا حلبت البهايم، بس طبعا الفترة بتاعت الصبح بدري ديت انا مش بتبقى يعني بنتي بتبقى جاي، ما انا بصحاش بدري قوي يعني. هي طبعا لسه صغيرة وكده، فانا بسيبها براحتها، هي واخوها يناموا براحتهم، لان طبعا ما فيش مدارس دلوقتي، فانا يعني بسيبها تنام براحتها شوية. وطبعا لما بتقوم بتساعدني برضو، بس انا بحبش ان انا يعني هي مهما يكون برضو طفلة، يعني مش هاجي عليها كده. فبصحيها يعني، بس يعني مش بدري قوي، يعني على الساعة 7:30 8 بالكتير خالص، وابقى زعلانة كمان واقول ده اتأخرت. فزي ما احنا عارفين يعني احنا في الفلاحين هنا بنصحوا بدري، معروفين بالنشاط. فطبعا طلعت البهايم بتاعتي، انا كنت حلبتهم في الوقت دهوت، وبطلعهم بقى على المربط بتاعي دهوت اللي بره ده. انا يعني احنا بنسموه مربط، عشان يعني بنربطه فيه البهايم وكده. فطلعت البهايم على المربط، وحطيت لهم البرسيم اللي قدامهم دوت يفطروا بيه. وبسيبهم طبعا، مش باجي في ريح من النوم ولا الكلام ده، يعني انا بحط لهم الفطار بتاعهم واروح اكنس بقى الزريبه اللي جوه، انضفها اكنسها وانضفها وافرشها كويس، بفرشها جاش عشان برضو ما فيش لا بهيمه تتزحلق مني لا قدر الله ولا اي حاجه. وبشوف بقى يعني بشوف بقى بقيه المصالح كده بتاعت الطيور والبيت حوالين مني كده. فانا بطلعهم يفطروا، وبروح بقى احط الطيور بتاعتي، افتح لهم في العشش وكده. طبعا العشش دي بيبقى فيها ميه من جوه، بس ما بحطش اكل في العشه من جوه، يعني الاكل بحطه بره، بحيث ان هم يعني يبلوا يعملوا اي حاجه، يزرزقوا كده حواليهم، يبقى المكان واسع بره، تبقى العشه بتاعتهم نظيفه وناشفه وحلو. لان زي ما احنا عارفين البط والطيور بتحب تبل وتستحمى وتبلبط ياما في الميه يعني. ف بخلي بقى الاكل بتاعهم ده بره، فبحط للطيور بتاعتي، افتح لهم العشش يفطروا و... واكنس الزريبه بتاعتي واشوف طبعا اي حاجه تستعمل في ريح مني كده بعملها. يعني الشغل ده اساسي كل يوم، ده الاساس بتاعي كل يوم، بتاع الفلاحين هو شوية الشغل بتوع الصبح دولت البهايم والطيور. ونفس الحكاية برضو من بعد العصر لازم نعشه ونبيته في العشش وكده، والبهايم تخش الزريبة والكلام ده هو. فهو معروف روتين كده عند الفلاحين، يعني اساسي. زي عندنا الفطار والعشاء، نفس الحكاية هو عند الفلاحين لازم الروتين بتاع الطيور والبهايم ده الصبح والمغرب. فانا طبعا بحب يعني اصحى بدري، زي ما كلنا عارفين يعني الوقت بدري بيبقى تحس ان النهار معاك مبروك، وتخلص الشغل بتاعك وانت رايقة. فبقوم بدري بقى اطلع البهايم بتاعتي وكده، احلبهم واطلعهم. بس انا طبعا عشان هي يعني انا ممكن اجيب الستاند واصور في الزريبة، بس مش هينفع لان هي الجاموسة في اخر الزريبة، ففرح منها البجرتين، مفيش مكان ان انا احط فيه الستاند، يعني اخاف ان انا احطه ان بقرة تعمل لي التليفون توجعه، اي حاجة. فما ينفعش ان انا لازم حد في الزريبة من جوه، لازم حد يصورني، معرفش انا اصور مع نفسي كده، لان بخاف طبعا التليفون يجع مني ولا اي حاجة. ببقى نفسي يعني اصور لكم ساعة الحليب وكده، لكن ان شاء الله برضو فيديوهات جاية ما اصور لكم، يعني في ايام بصحي فيها ياسمين بدري وكده تصور معايا. يعني ساعات كده لما ابقى متفقة معاها وتصحى بدري بتصحى وتصورني يعني. طبعا عشان ما يعني مرغيش لكم ياما يعني. بحط بقى بحط للطيور بتاعتي تفطر،
وبخش بقى البيت اسيب البهايم بتاعتي، يعني كده الطيور انا طلقتها تفطر اهي، وبسيب بقى البهايم تفطر زي ما انتوا شايفينها كده لحد ما يخلصوا الاكل اللي واقع قدامهم اللي انا حطيته ده. اللي في الجنب متكوم ده بقى العشاء بتاعهم. وابدا بقى اخش على البيت بتاعي من جوه، اشوف بقى بقيه الشغل جوه ايه عبال ما البهايم تخلص الفطار وكده. فانا كنت عايزه يعني اللهم صل على النبي. يعني كنت انا طبعا بغسل هدوم كل يوم، مش يعني ما بحوش انا الهدوم، بحب انا اغسلهم اول باول كده، لان زي ما احنا عارفين يعني الصيف الدنيا حر وبنعوزوا الهدوم على طول واللبس وكده. فبقى اصبن انا وبغسل الهدوم ديت كل يوم، لازم أنا ادور الغسالة بتاعتي فم او فمين كده على السريع. الم اللي في البيت كله، الم ملاياتي، الم طبعا العيال بتغير كل يوم لان احنا في الحر كل يوم في بيشطفوا والكلام دهوت. فلازم ما بسيبش بقى هدوم تتركي، اول باول كده بطلع الهدوم بتاعتي و... واصب او اغسل. فدخلت سبت البهايم تفطر بره والطيور، ودخلت دورت الغسالة بتاعتي. طبعا انا كنت طلعت فم نشرته، يعني انا لما صورت لكم كده كنت منشره فم قبل الهدوم دي كمان، يعني في على البلكونه فوق انا حاطه فم برضو خفيف وبسيط كده منشراه، اللي هي الهدوم الابيضات يعني وكده. ف بكمل بقى، يعني كنت مشاهده فم ونشرته، وده بقيت الغسيل بتاعي. فبسيب غسالتي زي ما هي واطلع بقى تاني ابص على البهايم بتاعتي، يعني انا مش بقف في مكان واحد، انا لازما اباشر بره وجوه. فبطلع ابص على الطيور بتاعتي، على البهايم بتاكل كويس. لازما عيني، يعني مش ان انا فلاحه برمي لهم حبه البرسيم او حبه الحشيش بتاعهم وخلاص، لا لازما عيني على البهيمه بتاعتي وعيني على الطيور بتاعتي. والله العظيم يعني الواحد بيعامل البهايم والطيور ديت كأنهم عيل من عياله. يعني ببص طبعا لا قدر الله ممكن بهيمة تكون سخنة انا مش واخدة بالي منها، ممكن بهيمة ما بتاكلش، ده كلته لازما اخلي بالي من بهايمي واخلي بالي من كل، يعني ده اكل عيشنا وكده لازم نراعوه. فببص اشوف بهايمي، ساعات في بهيمة ما بترضاش تاكل، طب يا ترى في ايه؟ بشوف جسمها سخنة اشوفها كويسة. مثلا لو عايزة، ساعات بتبقى مش راضية تاكل ان هي عطشانة مثلا، فمش راضية تاكل عشان عطشانة، فبقى اجيب اسقيها، يعني اورد عليها كده بالمية ان انا ايه اسقيها. شربت وكده ولقيتها كلت، خلاص الحمد لله، يبقى خلاص كده الدنيا تمام. لا قدر الله فيها حاجة بقى ادور بقى يا ترى في ايه، اخلي ابو عمير يشوفها ان كان فيها حاجة او كده. فلازم عينيكي على ايه، يعني عينينا على البهايم بتاعتنا وعلى الطيور بتاعتنا. طبعا دخلت برضو بصيت على بهايمي بصيت على طيور واطمنت عليهم. وبدخل برضو تاني باخد بقى السلالم بتاعتي، يعني انا بحب اغسل انضف السلالم بتاعتي ديت، يعني قبل ما بنضف البيت من جوه انا بنضف السلالم بره. واحب اخلص الشغله بتاعتي اللي هي بره ديت، سواء البهايم والطيور والسلالم الغسيل، احب ده كلته اخلصه الصبح من بدري قبل الشمس كده، وقبل ايه قبل الحر، حتى لو في الشتاء برضو انا بعمل الشغل ده قبل فطاري قبل اي حاجه. فمسحت السلالم بتاعتي طبعا، كنستهم ومسحتهم، يعني انا بوريكم ايه ان السلالم بتاعتي نظيفه. طبعا المنظر ده قدام البيت، دي البوابه هي بتاعت الشارع بتاعي، يعني انا عامله بوابه كده على الشارع ايه بحيث ان الارض اللي قدامنا دي مش بتاعتنا، يعني هي ارض جيراننا وكده. فالبط بتاعي ما ينزلش فيها، الفراخ بتاعتي ما ينزلش، لازما اخلي يعني لازما يبقى يعني قلوبنا على بعضنا وكده. فانا عشان كده عامله بوابه على الشارع بتاعي يعني ايه زي حاجز كده، ان الفراخ بتاعتي ما تروحش ارض جيراني، البط بتاعي ما يطلعش بره، لان طبعا هم مش موجودين هنا، يعني بيوتهم بعيده برضو، الارض فرحنا بس البيوت بعيد. فهم مش عشان هم مش هنا ايه ان انا اسيب الدنيا، يعني بوريكم برضو السلم ده البرندة اهيت، التاني كان السلم اللي بتاع مدخل البيت اللي بره، ودي البرندة. يعني اللي عندنا في الفلاحين البيت لازما يبقى له ايه مدخلين كده، هو بيت ارضي يعني دور ارضي، فهو ليه مدخلين، دي البرندة والناحية التانية ديت اللي هي السلم المدخل الايه الخلفي، ودي البرندة اللي في وش البيت. و اللهم صل على سيدنا محمد.
طبعا خلصت السلالم بتاعتي مسحتها وطلع ورحت بقى. كانت يعني الوقت ده طبعا مش في دقيقة كده انه بيعدي ان انا مش اهدف امه ونشرته ان انا مسحت السلالم ده، لا ده يعني بياخد وقت معايا برضو. فالبهايم بقى بتاعتي بتكون فطرت في الوقت ده، خلصت يعني. شوفوا الطوالة قدام منهم ممسوحة، هي فاضية خلاص من البرسيم اللي كان فيه. فطبعا اللي هو على جنب متكوم ده عشاهم. فهم فطروا هم يعني الوجبة بتاعتهم انا يعني ببقى مقدرة لهم ايه معيار كده معين من الاكل ياكلوه. طبعا العبرة مش ان احنا نكتروا اكل والكلام ده هوت، لا يعني البهيمة لها معيار. لان البهيمة ما تعرفش حاجة، يعني هي ممكن تاكل لحد ما تلكم نفسها ان هي خلاص بتاكل لحد ما فيش منفس، فممكن لا قدر الله يحصل لها اي حاجة. فدي برضو حاجة من ضمن يعني ايه، يعني خبرة عند الفلاحين وكده. لا ان يعني مش اي حد بيربي بهيمة برضو ولا الكلام ده، لازم انت تكوني عارفة. فانا البهايم بتاعتي لها معيار بتاكله، بكون حاطه لهم ياكلوه. وبرضو جوه في الطوالة اللي جوه او في الزريبة بحط معيار معين من التبن ومعيار معين من العلف برضو. ان الحكاية مش سداح مداح كده ان انا احط او اكب كده وخلاص، لا لازما ايه كل حاجة يعني لها معيار. فهم كلوا الاكل بتاعهم اللي هو البرسيم. وابدا باجي اسقي البهايم بتاعتي كويس. طبعا الجردل ده انا ببقى غسلاه ونضيف. اسقي البهايم بتاعتي كويس عشان طبعا ذنبهم ما يبقاش في رقبتنا. يعني البهيمه مش هتقول انا عطشانه ولا انا جعانه ولا الكلام ده. لازما يعني لازما زي ما بنراعوا عيالنا نراعوا اكل عيشنا برضو. البطه والديك كانوا هما مستغربين التليفون هو محطوط، فالبطة واقفة قدام التليفون بالظبط بتفكر يا ترى هو ايه ده. بسقي بقى البهايم بتاعتي كويس. اللهم صل على سيدنا محمد. وادخلهم بقى على جوه، حاطه التبن بتاعي وحاطه السلاج وحاطه الرداده، يعني مظبطه الدنيا جوه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. برضو زي ما قلت لكم عيني بتبقى على الطيور بتاعتي. الطيور في حاجة كشة، في حاجة بتعرج برجلها في كده. يعني لازما ايه، انتوا عارفين طبعا انا بربي البط اللي هو المسكوفي ده والسوداني ده هوت. يعني ايه تربيته برضو يعني علة شوية، فلازما نخلوا بالنا منه. على قد ما هو بسم الله ما شاء الله بيشيل اوزان حلوة، بس هو بيعلل شوية في التربية بتاعته. خصوصا يعني هو صغير. فلازما بخلي بالي منه، لازم اطلعه في الشمس يتشمس، لان الشمس فيها فيتامينات للعظم بتاع الطيور. زي بالظبط الطفلك لما بيعوز الشمس عشان عظمه، نفس الحكاية في الطيور، ونفس الحكاية في المواشي برضه. يعني لازم ما انا ممكن اكنس الزريبه واسيب البهايم ياكلوا ياكلوا العلف وياكلوا البرسيم ياكلوا كل حاجه. لا لازم البهيمه تطلع تغير نفس. يعني نفس الزريبه ده من جوه لازما، رغم ان هي يعني بسم الله ما شاء الله فيها شبابيك ياما هيت وهي واسعه يعني يعني هي جيده التهويه، بس برضو انا لازم اطلع البهايم بتاعتي يعني ايه يغيروا جو كده ويشموا الهواء الخارجي دهوت ويشمسوا ويشوفوا الشمس ويشوفوا الهواء والكلام ده كلته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. فبسقي بقى البهايم بتاعتي. يعني زقيت الجاموسة ودخلتها هي. بجيب بقى البقرتين كمان اسقيهم وادخلهم. الناس اللي سألتني على البقرة البيضاء ان هي هتولد امتى وكده، هما الاتنين والله العظيم يعني ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا رب في اول شهر 8 البهايم بتاعتي ان شاء الله هتولد. يعني هما البقرتين ان شاء الله يكونوا مع بعض، ولادتهم هتكون يعني الفرق بينهم اسبوع 10 ايام، ما فيش اكتر من كده ان شاء الله من غير مقاطعة. فان شاء الله برضو يعني طبعا انا مش هخبي عليكم حاجة ان شاء الله، لان كل متابعيني في القناة بتاعتي، يعني رغم ان هي قناة صغيرة على قدها خالص، بس والله العظيم يعني تعليقاتكم تفتح النفس
يعني ربنا يا رب يصلح حالكم جميعا، وربنا يجبر بخاطركم يا رب زي ما بتجبروا بخاطري. يعني فعلا دعواتكم ليا بتشجعني وبتبسطني، وده يديني حافز ان انا اي حاجة ان شاء الله عندي واي خير في بيتي انا مش هداري عليكم. يعني بكون معاكم لحظة بلحظة، هو كل يوم بقى اقول لكم الجديد عندي، او كل يوم بعرفكم ايه اللي في بيتي والكلام ده. وخلاص احنا والله العظيم يعني اعتبرتكم اهلي. يمكن انا ما بزورش اهلي قد ما انا قاعدة معاكم في القناة بتاعتي وكده. فان شاء الله برضو ولادات البهايم بتاعتي دي على خير ان شاء الله. هكون معاكم واصورها لكم. طبعا لان دعواتكم بتقعد لي والله العظيم اللهم لك الحمد، لان انا فعلا برضو نيتي صافيه والله العظيم ونيتي خير. ومن الناس اللي مش بداري اي، يعني دي طبيعتي، مش عشان انا فاتحه قناه، انا بطبيعتي والناس اللي حواليا بيسمعوا الفيديوهات بتاعتي وانا عارفه دهوت، رغم ان هما ما بيعلقوليش وده مزعلني منهم. بس طبعا براحتهم. بس هما بيتابعوني وانا عارفة، وعارفة ان هما بيحبوني والله العظيم. يعني والله العظيم كل الناس اللي حواليا بتحبني وانا عارفة الكلام ده. هو ربنا يا رب طبعا يسعدهم كلك ويخلي لهم عيالهم. بس انا عارفة ان مشاغل الدنيا ممكن تكون هي اللي بتعمل كده، ان يعني ممكن اللي بتسمعني من جارتي او اي حد من اللي حواليا وعارفني تكون بتسمعني على الطاير يعني، وايه ما عندهاش وقت ان هي تقعد تعلق لي او تجبر بخاطري بكلمه يعني. بس هي لما بتشوفني هي بتجبر بخاطري بالكلام بره، مش مهم في القناه يعني. عارفين ان انا عمري ما خبيت حاجه عن حد طول عمري. يعني اي حد بيخش بيتي بعتبره والله العظيم بعتبره اخ من خواتي او اخت من خواتي. عمري ما دريت حاجة على حد، دي طبيعتي. حتى في عيالي يعني، انا كان معايا على فكرة 4 عيال، معيش دلوقتي الا ياسمين واميرة اللهم لك الحمد. طبعا انا كان معايا محمد ومصطفى يعني، بس ايه عند ربنا. فالحمد لله على كل حال. طبعا عمري ما كشرت في وش حد، ولا عمري قفلت بابي في وش حد. ورغم يعني يمكن انا اقل من اقل اي حد، بس الحمد لله عمري ما حد خش بيتي وحس يعني الناس بتخش مفكرة ان ام امير ديت يعني ياما هنا ياما هناك. ليه مش بالمظاهر والله العظيم، ده يعني بص، لان الروح حلوة. وانا اي حد بيخش بيتي خلاص هو واحد من العيلة خلاص. ما وطبعا اللي بيخش بيتي محدش غريب، كلهم اهلي وحبايبي طبعا. طبعا في الوقت ده بقى ونشرت الهدوم والكلام دوت. كنت جايه بقى لياسمين، كنت صحيتها يعني، قلت لها حضري لنا بقى ايه فطار، لان خلاص يعني كان البنزين قرب يخلص يعني، فحبينا بقى نشحنه طاقه. فقلت لها بقى، فانا كان عندي الفول اللي انا مفرزاه معاكم اهوت، والله العظيم والله بسم الله ما شاء الله. طبق الفول ده طبعا انا حاطه عليه زيت وليمون كده، والله العظيم ماليه حل. وشوفوا لون الفول معايا لونه فاتح ازاي، بسم الله ما شاء الله. وده العيش اللي انا بخبزه معاكم على طول. وبطاطس سلقت لنا بطاطس وحبشتها بسمنه فلاحي برضو وخضره كده. وطبق السلطه ده برضو والله العظيم محبشاه. والله طبق السلطه ده بسم الله ما شاء الله ما استنى منه فتفوت. كانت طماطم على فلفل اخضر على بنجر، اللهم صل على سيدنا محمد، على خضرة سلطة. وده بلح، ودي جبنة بيضة بحبشها برضو بكمون وزيت. وكان وعود الجرجير ده، وكان أحلى فطار. يعني يا ريت اللي وصل معايا في الفيديو لحد كده يا ريت ما يستخسرش فيا اللايك يعني، ويجبر خاطري بكلمة حلوة منه في التعليقات بتاعتكم. وإن شاء الله يعني يكون في جديد من فيديوهاتي، يعني في ان شاء الله في تطور على طول. وان شاء الله اشوفكم على خير ان شاء الله، ان شاء الله في فيديوهات جديدة ومعلومات جديدة برضو ان شاء الله. إيه مش هرغي بقى يعني، كفاية رغي كده. وان شاء الله اشوفكم على خير فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.